لا تشكو للناس جرحا أنت صاحبه، لا يؤلم الجرح إلا من به ألم. شكواك للناس منقصة، ومن من الناس صاح ما به سقم. فالهم كالسيل والأمراض زاخرة، حمر الدلائل مهما أهلها كتموا. فإن شكوت لمن طاب الزمان له، عيناك تغلي ومن تشكو له صنم. وإذا شكوت لمن شكواك تسعده، أضفت جرحا لجرح. السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كاع غاية ولبس عليكم وانتم تشوفوا هذا الفيديو نتاعي. ونقول لكم غيبت عليكم، الله غالب، الله غالب. ان شاء الله كاع تكونوا غاية وتكونوا في صحة جيدة وتكونوا لبس عليكم. اليوم جيتكم في هذا الروتين الخفيف باش ما نزيدش نطول عليكم، راني عارفه راني نقول لكم ما نزيدش نطول عليكم ونطول عليكم، mais المهم تكون الصحة. كما راكم تشوفوا درت هنايا هاد العشاء، درت هنايا هاد الدنجال، هنا هاد la recette شفتها في التلفزيون وقلت نديرها ان شاء الله معاكم، شاركها معاكم. درت الدنجال فيه الداخل، درت فيه الروز بال fromage ب la sauce بال thon، يجي تحفة تحفة هذيك ال plat يجي تحفة. وهنا زدت معها البيتزا كما راكم تشوفوا. déjà راني طلعت معاكم هاد la recette نتاع العجينة البيتزا، طلعت معاكم déjà في la chaîne تاعي، ودرت معاكم la sauce. هنا بغيت برك انا نطيبها في المقله، وصراحة خرجت لي المقله طيب لك روعه روعه يا البنات. انا وحده انا عجبتني الطريقة نتاع المقله خير نتاع الكوشة. نتاع المقله صراحة تجيك خفيفة، هذيك البيتزا تجيك خفيفة، الجوانب تاعها ما يجوكش شوية مقصحين. انا عجبتني صراحة هاد الطريقة، كل وحده واش تبغي. ودرت هنايا la sauce، درت هنا شوية فلفله، ودرت هنايا ال viande hachée، هنا تبلتها مليح بالثوم ب les épices بالمعدنوس، ودرت هنا كريات صغيرة، ودرت هنا ال fromage rouge وربيته هنا كما راكم تشوفوا. تجي واحد البنه يا البنات روعه روعه البنات، شهيتكم في الجنة. هذه كما راكم تشوفوا. ودرت هنا حبه زيتون، حبه زيتون كحل، ونبلع عليها في المغطى نتاعها، نحط لها المغطى نتاعها ونخليها على نار هادئة، وتشوفوا كيفاش طيب، كيفاش داك الفرماج يذوب، كيفاش ديك ال viande hachée طيب روعه البنات. تشوفوا تجي هشيشه طايبه ما شاء الله. ان شاء الله قاعد تسيو هاد الطريقة. وكما شفتوا البنات انا في المقله درت ليها رشه نتاع زيت برك وطيب عليها، ولازم تكون المقله ما تلصقلكش باش تجيك البيتزا نتاعك خفيفة وهشيشه وتجيك مقطنه من الداخل. واحد البنه شهيتكم في الجنة حباباتي، ونقول لكم بصحتكم، واللي تجي عندي الف الف مرحبا نديرها لها ان شاء الله. وهذه الحبة الزوجة اللي درتها انا قاعدة تعست عليها، نمشي ونجي نمشي ونجي عليها. هذه هي. شوفوا البنات هنا درت هنا وهذا واش درت عشاء انا وزوجي، والله يقنع كل وحده في دارها ان شاء الله يا ربي. وكما كنتم تشوفوا الغدوه من داك رحت معروضة عند صاحبتي وجارتي، ترسمت ونقولها الف الف مبروك والعقوبة لنجاحات اخرى، ولها ربي يسخر لك وربي يسخر لك في مشاريعك الاخرى. جبت هنايا الفطور، جبت على 9:30. شوفوا ما شاء الله الحطه كل شيء بالطبع ما شاء الله. شوفوا هنا الكاطو كل شيء روعه البنات. شوفوا هنا المخبز على اصوله كل شيء شباب. شوفوا هنا البقلاوه بالمكسرات، هنا الحلوة تاع الشوكولا، هنا المقروط، هنا البقلاوه التقليدية، كل شيء ما شاء الله. شوفوا هنا الكاطو يعطيها الصحة في الكاطو في التقديمات. وهنا جبت هنا السفه، راكم تشوفوا هنا السفه بالمكسرات والعسل، وهنا الرفيس تاع المنطقة نتاعهم، نحيي اصحاب المنطقة. وهنايا حطت لنا الجبن، وكما حطت لنا حنا هنا الشيرات، حطت حتى للرجال اللجنة. وهنا جبت هاد السفن، شوفوا الله يبارك، وجبت المسمن هنا عاد مازال ما حطت المسمن. وكل شيء ان شاء الله ربي يسخر وكل شيء. هذه هي بما يخص الفطور نتاع العشاء ولا تاع 9:30. وهنا في الغداء شوفوا جبت هنايا l'hors d'œuvre، وهاد المملحات راكم تشوفوا جايين cute، وهاد المملحات الاسكيمو اللي خرجوه هبال هبال روعه. ونقول لها يعطيك الصحة، كل شيء خرج ما شاء الله. وان شاء الله العقوبة لكل وحده متمنيه، والعقوبة لكل وحده راهي باغي ترسم، نقولها الف الف مبروك. وهنايا حتى المملحات الدونات. اللي جاو هبال شابين. وهذه هي مع البوراك. وهنايا هذه الطابله نتاع الرجال نتاع اللجنة. شوفوا هنا كي حطت كلشي هنا حطاته. شوفوا هنايا الحريره، سبيره نتاع الحريره. ومن هذا المنبر نعطي تحية كبيرة اللي نشكر فيها الوالدة نتاعها اللي طيبت ليها ووجدت ليها كل شيء. وتحية لكل امهات الجزائر وكل امهاتنا ان شاء الله، وربي يخلي كل وحده اميمتها ان شاء الله. وما بقالي غير نقول لكم بسلامه وتهلاو في روحكم الى فيديو قادم. ما تنسوش تدعموني بال j'aime والاشتراك وتدعموا القناة تاعي باش ان شاء الله تكون في الايام القادمة des vlogs جداد، des routines ان شاء الله. bye.